مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرانسيز. إذن في هذا الدرس سأقدم entrer يدخل، j'entrerai سأدخل، sortir يخرج، je sortirai سأخرج، fermer يغلق، je fermerai سأغلق، ouvrir يفتح، j'ouvrirai سأفتح. إذا أردت أن تقول سأدخل ستقول j'entrerai. إذا أردت أن تقول سأخرج ستقول je sortirai. وإذا أردت أن تقول سأغلق ستقول je fermerai. وإذا أردت أن تقول سأفتح ستقول j'ouvrirai. إذن سأحاول أن أقدم لكم تصريف هذه الأفعال في المستقبل. مثلا أردت أن تقول هو سيدخل أو هي ستدخل، وسأحاول أن أقدم لكم جمل أساسية لكي تستطيعوا أن تطبقوا هذه الأفعال على أرض الواقع، أي تتكلموا بها. إذن هذا الدرس يندرج ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية، les phrases de base en français. الدرس 64. إذا من أراد أن يشاهد جميع دروس القواعد la conjugaison أو الجرامير، أو أراد أن يشاهد جميع دروس الحوارات أو الجمل الأساسية، أو يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. اضغط على الروابط أسفل الفيديو وستجد جميع دروس القواعد، جميع دروس الحوارات، النصوص، القصص وما إلى غير ذلك. وهذا الدرس يندرج ضمن القائمة الأخيرة، وهي ضمن قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية. إذن هنا سأبدأ الدرس على بركة الله. entrer يدخل، entrer يدخل، j'entrerai à la maison. مثلا demain أي سأدخل إلى المنزل غدا. هناك أخطاء أجدها كثيرا، مثلا في نصوص كتبها مبتدئون. إذن j'entrerai à la maison hier. هناك من يستعمل الفيتور مع الماضي hier أو aujourd'hui. j'entrerai à la maison aujourd'hui أي اليوم. إذا أردت أن تقول سأدخل لا بد أن تقول غدا أو بعد غد أو في السنة القادمة، أو لا يمكن أن تقول اليوم أو البارحة. إذن j'entrerai سأدخل à la maison إلى المنزل demain غدا. j'entrerai à la maison demain سأدخل إلى المنزل غدا. يمكن أن أقول أيضا ستدخل أنت إلى المنزل غدا. إذن لاحظوا معي سأحتفظ ب entrer. إذن سأحتفظ ب entrer وسأضيف أي في je، وفي tu سأضيف as. سأقول tu entreras à la maison demain. tu entreras à la maison demain. سوف تدخل إلى المنزل غدا. إذن tu entreras سنضيف as. tu entreras à la maison demain. tu entreras à la maison demain أي ستدخل إلى المنزل غدا. أو هو سيدخل il entrera سنحذف as. il entrera à la maison demain. il entrera à la maison demain. إذن
سيدخل إلى المنزل غدا. Il entrera à la maison demain. هي ستدخل نفس الشيء، نضع فقط elle. Elle entrera à la maison demain. Elle entrera à la maison demain. ستدخل إلى المنزل غدا. ستدخل إلى المنزل غدا. Elle entrera à la maison demain. يمكن أيضا أن نقول nous entrerons. Nous entrerons à la maison demain. Nous entrerons à la maison demain. Nous entrerons à la maison demain. يمكن أيضا نقول vous entrerez. Vous entrerez à la maison demain. Vous entrerez à la maison demain. ستدخلون أنتم. إذا أردت أن تقول ستدخلون أنتم ستقول vous entrerez à la maison. Vous entrerez à la maison. ستدخلون إلى المنزل. إذا أردت أن تقول سندخل نحن ستقول nous entrerons. وإذا أردت أن تقول أنتم ستدخلون ستقول ils avec s. Ils entreront. O-N-T. Ils entreront. سيدخلون إلى المنزل غدا. Ils entreront à la maison demain. يمكن أيضا أن تقول هن سيدخلن. إذن elles entreront à la maison demain. Elles entreront à la maison demain. إذن أنتم اكتبوا ما ذكرته هنا. J'entrerai, tu entreras, il entrera, nous entrerons, vous entrerez, ils entreront. اكتبوا الصرف والتحويل أو اكتبوا la conjugaison du verbe entrer. الآن سأمر إلى sortir. إذن يدخل أو يخرج. إذا أردنا أن نقول يدخل فقد ذكرت ذلك في الجمل. إذن الآن سأتكلم عن الفعل sortir. يخرج. Je sortirai de l'école. Je sortirai de l'école. سأخرج من المدرسة. Je sortirai de l'école. سأخرج de l'école من المدرسة. De l'école. Je sortirai de l'école. سأخرج من المدرسة. إذن يمكن أيضا أن نقول ستخرج أنت. أنت من سيخرج. إذن tu sortiras. ولاحظتم أنني حافظت على sortir وأضفت فقط أي في je. إذن يمكن أن أقول tu sortiras à S. Tu sortiras à S. Tu sortiras de l'école. عيدوا معي. Tu sortiras de l'école. هناك طريقة يمكن أن تتعلموا بها أيضا الكتابة وتترسخ الجمل في ذهنكم. أي جملة كتبتها ضع pause واكتبها في التعليق. أي جملة كتبتها ضع pause واكتبها في التعليق لكي تستفيد أكثر. إذن tu sortiras de l'école. أضفنا AS. Tu sortiras de l'école. أضفنا AS. أنت ستخرج. وإذا أردت أن أقول هو سيخرج من المدرسة سأقول il sortira. Il sortira avec A. Il sortira de l'école. Il sortira de l'école. هو سيخرج من المدرسة. Il sortira de l'école. أو هي ستخرج من المدرسة. Elle sortira de l'école. Elle sortira de l'école. هي ستخرج من المدرسة. Elle sortira de l'école. نحن سنخرج من المدرسة. Nous sortirons. Nous sortirons de l'école. نحن سنخرج من المدرسة. Nous sortirons de l'école.
Nous sortirons de l'école. نحن سنخرج من المدرسة. أنتم ستخرجون من المدرسة. Vous sortirez. إذا أردت أن تقول أنتم ستخرجون من المدرسة تقول vous sortirez. Vous sortirez de l'école. Vous sortirez de l'école. أنتم ستخرجون من المدرسة. Vous sortirez de l'école. إذا أردت أن تقول هم سيخرجون من المدرسة ستقول ils sortiront. O-N-T. Ils sortiront de l'école. Ils sortiront de l'école. أي هم سيخرجون من المدرسة. Ils sortiront de l'école. إذن هنا قدمت لكم الفعل sortir. يمكن أن تكتبوا في التعليق أو مذكرة أو ورقة أو اكتب فقط وسترسخ في ذهنك. اكتب مع النطق. ستكتب je sortirai, tu sortiras, il sortira, nous sortirons, vous sortirez, ils sortiront. وحاول أن تكتب معها جمل أخرى. الآن سأمر إلى الفعل fermer. fermer يغلق. fermer يغلق. Je fermerai la porte. سأغلق الباب. Je fermerai la porte. سأغلق الباب. مثلا أردت أن أقول سأغلق سأقول je fermerai. سأغلق la porte الباب. إذن هنا الفعل fermer. الفعل fermer. إذن fermer. إذن سنحتفظ بfermer. fermer. إذا أردت أن أقول مثلا سأغلق الباب سأقول je fermerai. ولكن إذا أردت أن أقول أنت ستغلق. إذا أردت أن تقول أنت لشخص ما أنت ستغلق الباب ستقول tu fermeras. وستضع S AS ستضيف AS. tu fermeras. tu fermeras la porte. ستغلق الباب. هو سيغلق الباب ستقول مثلا هو سيغلق الباب. إذا أردت أن تقول هو سيغلق الباب ستقول il fermera. il fermera la porte. il fermera la porte. فقط A. إذا أردت أن تقول نحن سنغلق الباب nous fermerons. nous fermerons. O-N-S. nous fermerons la porte. nous fermerons la porte. نحن سنغلق الباب. nous fermerons la porte. نحن سنغلق الباب. أنتم ستغلقون الباب سنقول vous fermerez la porte. vous fermerez la porte. vous fermerez la porte. أنتم ستغلقون الباب. إذا أردنا أن نقول نحن سنغلق الباب سنقول nous fermerons. إذا أردنا أن نقول أنتم ستغلقون الباب سنقول vous fermerez. vous fermerez la porte. أنتم ستغلقون الباب. vous fermerez la porte. إذا أردنا أن نقول هم سيغلقون الباب سنقول ils fermeront. ils fermeront la porte. ils fermeront la porte. هم سيغلقون الباب. ils fermeront la porte. هم سيغلقون الباب. أو هن سيغلقن الباب. elles. إذا أردت أن تقول هن سيغلقن الباب elles fermeront la porte. أحاول أن أبسط لكم la conjugaison الصرف والتحويل. أحاول أن أبسطه بهذه الطريقة. حاولوا أن تتابعوا معي الفيديوهات أو الدروس. إذن elles fermeront la porte. الآن سأمر إلى الفعل ouvrir. إذن يغلق يفتح fermer ouvrir. ouvrir يفتح. ouvrir يفتح. إذا أردت أن أقول أو أردت أن تقول أنا أفتح الباب أو أردت أن تقولي أنا أفتح الباب ستقولي j'ouvrirai la fenêtre. سأفتح الباب. j'ouvrirai la fenêtre.
j'ouvrirai سأفتح la fenêtre الباب la fenêtre الباب j'ouvrirai la fenêtre سأفتح الباب tu ouvriras la fenêtre tu ouvriras la fenêtre ستفتح الباب tu ouvriras la fenêtre ستفتح الباب tu ouvriras la fenêtre il ouvrira إذا أردنا أن نقول أنت ستفتح الباب سنقول tu ouvriras la fenêtre إذا أردت أن تتكلم مع الشخص وتقول له أنت ستفتح الباب tu ouvriras la fenêtre إذا أنت ستفتح الباب tu ouvriras la fenêtre هو سيفتح الباب il ouvrira la fenêtre هو سيفتح الباب il ouvrira la fenêtre أو إذا أردت أن تقول هي ستفتح الباب ستقول elle ouvrira la fenêtre elle ouvrira la fenêtre هي ستفتح الباب وإذا أردت أن تقول نحن سنفتح الباب nous ouvrirons ONS nous ouvrirons la fenêtre نحن سنفتح الباب vous ouvrirez إذا وضعت خطأ متعمد هنا هل لاحظتم أنني وضعت مكان ولم أقل لكم سنحتفظ بأوفغير من لاحظ هذا الخطأ فليكتب أنا لاحظت هذا الخطأ وهنيئا له فإنه يتقن لا كونجيغيزون ومن لم يلاحظ فسيستفيد معنا إن شاء الله إذا دائما نحتفظ بالفعل في المصدر أوفغير إذا أردت أن أحتفظ بأوفغير سأحذف وسأضع إذا أوفغير إذا في جو قلنا j'ouvrirai فقد تعمدت أن أضع هذا الخطأ لكي تترسخ في ذهنكم أننا نحتفظ بالمصدر ونضيف في جو و AS في tu إذا قلنا tu أنت أو أنت tu ouvriras نضع AS وفي il نضيف فقط إذا نحتفظ بالمصدر من السهل بمكان أن تقوم بتصريف الأفعال إلى المستقبل البسيط وفي نو سنضيف ONS nous ouvrirons أي أضفنا ONS vous ouvrirez نضيف EZ وفي ils ouvriront ONT ils ouvriront ONT ils ouvriront la fenêtre سيفتحون الباب هم سيفتحون الباب إذا قمنا بتصريف الفعل ouvrir إلى المستقبل البسيط الفيتور سامبل وحاولت أن أقدم لكم الفعل entrer وsortir وfermer وouvrir بشكل مبسط مصرف إلى المستقبل البسيط بشكل مبسط إذا حاولوا إن كنتم تريدون أن تطرحوا سؤال أن تضيفوا فقط est-ce مثلا est-ce je sortirai de l'école هل سأخرج من المدرسة أو يمكن أن تقول je sortirai de l'école وتضع علامة الاستفهام نبرة الصوت je sortirai de l'école أيضا في fermer فقط ضع est-ce je fermerai la porte est-ce que je fermerai la porte هل سأغلق الباب est-ce que je fermerai la porte هل سأغلق الباب ويمكن أيضا أن تقول je fermerai la porte أي ستطرح السؤال بنبرة الصوت إذا مشاهدينا الكرام إن كنتم تريدون تعلم اللغة الفرنسية
مثلا القواعد أو الحوارات أو الجمل أو النطق والسماع وما إلى غير ذلك. فيمكنكم مشاهدينا الكرام أن تنزلوا أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق واضغطوا على الروابط الموجودة أمامكم. إن كنت تريد القواعد اضغط على رابط قائمة القواعد وستجد الدروس مرقمة، الدرس الأول والثاني والثالث إلى غير ذلك، وأيضا الحوارات، وأيضا تعلم اللغة الفرنسية عن طريق الجمل أو النطق والسماع أو القصص. وتجدون أيضا تعلم اللغة الفرنسية المستوى المتوسط ودروس مهمة جدا. ومن أراد أن يتابع معنا دروس تكلم باللغة الفرنسية، أي استعمال الجمل الأساسية والجمل المهمة في اللغة الفرنسية والجمل التي يستعملها الفرنسيون، يمكنه الضغط على الرابط الأخير في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام. أريد أن أقول لكم فقط ساعدوا القناة، شاركوا الفيديوهات عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر. لكي أنزل مثل هذه القناة يمكنكم الضغط على جيم والتعليق على الفيديو والضغط على اشتراك وتفعيل الجرس. اضغط على الجرس ليصلك كل جديد، ستصلك جميع الفيديوهات. إذا حاولوا أن تتابعوا هذا البرنامج فهو مهم جدا. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقائنا آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم. وشكرا لكم.